سلام سلام يا حوات كما يوعلكم كما يكنيهم زيان ولدي بفلاي ابزين حلفا قرب معلتات كابزا قدا قديمه دتخوا فيديو تمركزكم بزحت كونتاكت تقولون انهم تحطوا حدا عينتيو تملسون حدا عينتيو ولا بعضهم كمان لكم انهم كببينا تقلصلناهم زغير كساعات كل ساعات سي قال غير كفتلنا ناي حبراو موني إلومني زياون صبوت حسابه كاليت هاني زبزحنا ولد سب تيك توك يلنان سيب هيبنا أوصر هنا عند ولد لنا تيك توك سي نزومنا أشين برنزوم ولد دخونا يكونن سلاز بزي تيك توك سبخ لما جلس كمية كتره بنا تخلي زبل حتتات أنا ونحسيب الله قرب حكيو حق زربا أنا نبع عليه ونحجي مسياب تيك توك مركز ما يتقوم النيرة سلاز بزحات ولد لو حاجة زد اليوم جنابز تيك توك ديلو بفلاي زوم أبزا حلفا خلت سيستم تخدو الليل أنهم أبزا عدا 4 عام 5 عام زقوركم دقوهم أوريدي ستريفهم قدما يقول أهلا يقول عتريفهم سالسا يقول عامسيحكم حجي حق زناتو بدلهم اتي سوها أنت عد زي مفلاتيو ولا دقوهم استرفوا نابي قصهم دبل ذي فولتو مالتي زخاتي قاشا مهان بعلو سعبين على وندي قبل عليو بقت ولا دافلت أي ولتو ولا عفلت أي بلو زياتهم سبات زيهم كان اب تيك توك يلون سلازي مچم حسيبه انتاي له منال بعد دخون ناي ولد طرح واتساب جروب كنغبرمو ناي ولد طرح يا ريت ازي امس ناي ولد طرح نتوم ولد حاجزنا مهابيا سلازي ابزيا كوم متقدسنا دلكم مو وان وان غبرو اب ناي واتساب جروب كنغبرنا ولدي نتوم قالت ولد اب تيك توك زيلو خاني بعلهم ادكم تغبروهم كفقدلكم سو ازماتكم دي غربيتكم دي زخونه تفلطوم ولدي تحت 18 عامت قول عدلهم دبلو أبو أدقبروهم شعور بخال من قد جيرنا كم زي حقنين قال أنا نستزبلاني نعنا ساعات نتحدث عرسي حقنين because أب حنت معته 3 4 7 سي حنت حطوا حنت ملسي كاب كومس ناي حبراوي من قد دخن قبرو لمنتان ولد خونكم بفولي من قد نحد عم ساي حطوا الملسي كتمانالوس دليهم أبزي وان وان قبرو أبزي واتساب أبزي واتساب أبلعلي أب أخاني parent لكم مسج قبور لي كابت خالص بفليكم تخينه parent دبر ولدي تقدرنا تخينها أولادي ولد مخانكم أب أمو بواتساب مسج صحفوا لي شعنا أهم بحد جروب كوبكمية مالتي مستأكبنا بخال من قد جينا نقص صلوت على مالتي زوم كالوت العشر شو تقدميهم بخال من قد تحطون دلهم نابنت كم زخينا كولج كيدنا جلسوا نعهم كأني كال جروب كنت قفتينا بخال من قد مالتي أبزي أتصحف السهم زي أنا ولدت راحة نتوم كال من قد فيديو خسر لكم أبز أربع جزء نعهم كان بخال من قد هم يجرنا نركب نحكمنا تحطون سبات لهم ناجد تحطوني سناتي إيريا يكونن نجركم ياها حنسبكم سألكم يا بزعلوا أفطر لهم سباتي لكم الله سلازم نزوم العصر شو منتهي كال فيديو هنقبلنا بخال من قدنا هنركب نزوم ولد دقن دقهم 19 شو منتهي المدى لهم بواتساب كابينا ماتيو so to the Amharic or Amharic speakers I don't speak Amharic but just add that if you're trying to reach out and ask me any questions about how to support your children I know a lot of parents don't use TikTok and so some parents have asked me if I can find another way to communicate so I am creating a WhatsApp group only for parents if you have a child under the age of 18 there is a number on the top so WhatsApp me and say message parent or waladi so I know this is to do with this new group because a lot of people use my WhatsApp so I don't want to lose who is who so you have to write parent and so we'll create a WhatsApp group that way there's a different way where we can communicate and I'll create a big group only for parents that way it's easier for you guys to reach out and I know a lot of parents don't use TikTok and so TikTok is not for everybody that's what I'm saying once I get people messaging parent on WhatsApp, I will create the group and then I will communicate with you from WhatsApp, okay? So this is it. Thank you so much, guys. Have a wonderful day. Bye from me.